أستاذ سابق في كلية الطب في الرباط وكلية الطب بمراكش. وحامي شهادة اختصاص مستشفيات الطب بباريس. كلية الطب بيير ماري كوري 2001. والآن طبيب ومدير مصحة الشفاء بوجدة. هي الصفة الحالية. هي رغبة دفينة وشديدة للإسهام بكل تواضع في إضافة إحدى اللبنات لمدينة وجدة والمنطقة الشرقية عموما. يعني بحال إرجاع واحد الدين على المنطقة اللي تزادينا فيها. أنا تزاديت في حفير وخديت البكالوريا في ثانوية غمار الإمام عبد العزيز بوجدة. ودونك بعد 30 سنة قلت 29 سنة بالضبط من الغياب عن المنطقة القديمة عندنا هذاك الحب لمسخيط الرأس. ولهذا كان عندي الاختيار واش هاد المسحة فين غادي نديرها. كان عندي تقريبا عدة اختيارات، عدة احتمالات اللي على رأسها مراكش أو الرباط أو وجدة. وتقريبا واحد التفكير ديال 3 أو 4 سنوات وانا نفكر يبان لي مراكش، غدا يبان لي الرباط، غدا يبان لي وجدة. وفي الأخير نظرا لوجود العائلة والوالدين وجميع أفراد الأسرة والعائلة في المنطقة وكنا نديرو في المنطقة هنا، خصوصا مع الطفرة النوعية التي تعرفها المنطقة على جميع الأصعدة، على رأسها وسائل النقل، القطارات والطريق السيارة والمطار، وعلى الصعيد الصحي السيراشو اللي دار في وجدة يعني واحد المؤسسة مهمة جدا. لهذا حسيت بأنه نفس الجميع محمد الساكي، حسيت على أنه كاين رغبة في تطوير المنطقة من طرف جميع مقوي الدولة، من أعلى هرم في الدولة اللي هو جلالة الملك إلى وزراء الحكومة إلى السلطات المحلية. كان واحد الرغبة في تطوير المنطقة اللي كانت تعرف التهميش كما يعرف الجميع منذ عدة عقود. والآن المنطقة هي تحاول أن يعني تراترابي التأخر، تراترابي يعني تواكب باقي، لأنه كان كما خلات فرنسا الغيب النافع والغير النافع. كان واحد الديفازاج كبير ما بين تمشي لفاس وتبقى غادي تفوت فاس وتجي لهنا واحد الفرق كبير. حاليا هذاك الفرق ولا كاين الى حدود ما بدا كيتقلص. الحصى يعني دائما ما كان يعني ابناء المواطن ولا الموارد من المنطقه الشرقيه يتكبد يعني عناء التنقل الى مراكش. هل هذا يعني تعتبرون انكم يعني قد ستقللون يعني من هذا التنقل وعبء التنقل، يعني بدل من الرباط يعني هناك مصحه يعني تعنى يعني بهذا الجانب تاع تفتيت لا بطبيعه الحال، بطبيعه الحال هذا وجود هذا المركز لتفتيت حصى الكيلي والمسالك الفوليه. يعني السؤال ديالك في طيه جواب. السؤال ديالك هو جواب انه عدد كبير من المرضى اللي كانوا كيمشيو في السابق لمدينه الرباط والدار البيضاء ولاو اللي بقاو هنا، واكثر من ذلك عندنا عده مرضى اللي بداو في الرباط ونظرا لعناء السفر والمسافه ديال 560 كيلومتر على الرجوع، ملي وصل لعلمهم اننا بدينا هنا جاو كملوا معنا. فكاين اللي فيهم مسكين اضطر انه يأدي من جديد، يعني كاع داكشي اللي خلصت انا تما ما بحال صافي، داكشي اللي غادي نبقى غادي جاي عليه اللهم نقعد عندكم.
كنبقى مصاريف الاقامه تما مصاريف ماشي الإقامة. غير اللي تقريبا عندهم ديبلاسمون، يعني كل حصه من غير ثمن الاستشفاء والعلاج، الديبلاسمون عندهم حوالي، كنسول انا المرضى لان المريض عندنا ما يمشيش بوحدو، كيدي معاه يساعدو. كيدي معاه جوج ثلاثه، وكيمشي اما في القطار اما في الحافله اما في السياره. فاقل ما ينفقوه هو 1500 درهم في الحصه، اقل ما ينفق كنقولوا في النهار في الحصه من تكون عنده حصه. عندي الحصه كاين المريض جاني وبلا مريض عسكري دار 14 حصه. 14 حصه. شوف دابا هذا المريض غادر ولادو والبيت ديالو والعمل ديالو 14 مره، وفي كل مره استهلك زهاء 1500 درهم. ودابا كنقولوا عنده 14 ديبلاسمون. 14 درهم دابا 14 ديبلاسمون زائد الثمن بشحال دار الحسيات. يعني كنظن الى وجود هذه الاله في هذه المنطقه مهم جدا، ونظن ان اله وحده بالنسبه لوجده ونواحيها غير كافيه. غير كافيه. مطلوب يكونوا الات اخرين، اله في الناضو، اله في التوريد، فهو لان الحسي كثير، واحد الحاجه اللي كثير شائع حسي الكلي والمسالك. على ذكر الآلات يعني ما هي الآلات يعني والتجهيزات؟ هذا المسحة فيها جميع الاختصاص الجراحي كنقوموا به كلها، ولكن فين عندنا واحد يعني الخصائص. لا ماشي فين يعني عندنا كل ما يوجد في العالم، فين اوني اجور سور بلون مونديال، هو في حصر كيلي. في حصر كيلي عندنا اخر التجهيزات اللي كاينه في امريكا ولا في كندا ولا في السويد. عندنا اخر التجهيزات ديال حصر كيلي، لدرجه انه المركز ديالنا على الصعيد الوطني يعني مرجع وطني في حصر كيلي، لدرجه انه الالات اللي كانوا عندنا واللي عندنا كيبر المريض كيجيونا التقنيين المستشفيات في الرباط وفي الدار البيضاء باش يتعلموا معنا. هذا معروف في المركز ديالنا اننا مرجع وطني. مثلا عندنا آلة هاد آلة تفتيت الحصى بالمواجات، وعندنا آلة الهولميوم، هذه واحد الآلة جديدة هي مكلفة. هولميوم لازر، آلة هولميوم لازر، آلة ألمانية الصنع. هذه كتسمح أننا كندخلوا واحد الشعيرة صغيرة فيها قطرها 0.2 مليمتر، القطر ديالها 2 مليمتر، يعني قد الشعره ديالك فوق واحد شويه الشعره ديال الانسان، وكتدخل داخل وكتطلق واحد شعاع الليزر. راه سي هشام واحد شعاع الليزر اللي يعني الحسيه ديال الهضره راه بحال حتى البحر. كنت لي بحال التربه كنقولوا بحال التربه كتولي، يعني بدون عمليه، بدون فتح الجسم. هذا يعني في المغرب كاين يمكن دابا 2 ولا 3 لانها مكلفه جدا، والصيانه ديالها مكلفه جدا، ولو كونسومابل ديالها حتى هو مكلف. لو كونسومابل اللي كتكونسومي في الشهر مكلف جدا، لهذا ما صعيب باش يقتنيوها المسحات لانها غير مربحه. حنا درناها غير رغبه في اننا نكونوا اجور، رغبه في مواكبه التكنولوجيا. عاوتاني باش ما كيتعذبوش باش يديبلاصو حتى الرابا ولا كازا ولا فاس. كنقول نوعا ما هذيك الاله ديال التفتيت الخارجي كتهرس الحسيه في 90% كتنجح بوحدها، في واحد 10% تهرس الحسيه، ولكن كيبقى لك واحد الطرف كيهود الداخل يبقى حاصل، فتضطر تعاود تفتح عليه. تولي هذاك الشيء اللي داتو ديال التفتيت الخارجي خسرت كاع ديك الفوائد ديالو، وليت داير له التفتيت الخارجي وليت تعاود داير له عمليه جراحيه. يولي المريض داير جوج حوايج متناقضات. هذه هي المكمله، انه فتنا الحجره في الكليه، هو واحد الطرف ما بغاش يهود، كندخلوا باللازر هولميوم وكنجبدوه، فهي اللي كتكمل لنا هذيك الاله. يعني من المميزات يعني التفتيت يعني على عكس يعني المرات كانت الجراحه وين تفتح الوسائل يعني التقليديه. اليوم تقريبا الجراحه عندنا هنايا لا تتعدى 1%، لا تتعدى 1% من الحصي اللي كيحتاج الجراحه. اذا بالنسبه للحصى الكيلي عندنا هذا
لو لازر هولميوم، عندنا اللي كيتسمى بالفرنسيه لوريتروينوسكوب فليكسيبل، يعني اخر انواع المنظارات. هذا منظار حتى هو الماني الصنع، اغلب الالات المانيه كاين ماركه واحد. هذا منظار كيسمح لنا ندخلوا عبر القنوات الطبيعيه حتى منتهى الكليه. يعني المريض عندنا هذيك الحجره قلت لك نديرو التفتيت الخارجي، استطعنا 90% سي بون. في 10% الا فشلنا، الا فشلت الاله ما هرستهاش لان كانت شي حصه يكون قاس، كتدخل هذاك المنظار من القنوات الطبيعيه من مجال البول، يدخل بيان سور في قاعه العمليات تحت بنج كلي انستيزيا جنرال، وكيدخل هذاك المنظار حتى الكليه لداخل، ويفركت هذيك الكليه ويفركت هذيك الحصيه في وسط الكليه لداخل. هذا المنظار حنا اول واحد اللي دخلناه المغرب، وحاليا يمكن كاين مركز او مركزين من غير هنا، يمكن المستشفى العسكري في الرباط ولا لا ما كاينش. اذا احنا يعني بكل تواضع، هذه حقائق نقولوها بدون افتخار، بكل تواضع انه هذه التجهيزات اللي عندنا حنا كتسمح انه المنطقه الشرقيه تكون مرجع وتكون يعني عندها اكتفاء الا بغينا نقولوا ذاتي في هذه التجهيزات، وتكون عندها افتخار هذا السبق اللي عندها في هذه المسائل. يعني ثلاثه ديال النقاط. نستغلوا يعني التواجد ديالنا معكم. الإكتاء من تناول الملح، يعني لما نقول الإكتاء من تناول الملح نقول لما يتعدى هذا الاستهلاك 7 غرامات في اليوم. لما يتعدى هذا الاستهلاك 7 غرامات في اليوم، يعني الكليه كتولي تفرز واحد الملح بطريقه كبيره جدا، وهذاك الملح ملي يخرج في السائل البولي كيتبعوا الكالسيوم. هذه قاعده كيميائيه، كيتبعوا الكالسيوم، وبحال الهند كيجبدوا كيتبعوا الكالسيوم سيتو درجه بيوشيميك، وكذاك الكالسيوم كيتبعوا الاوكزالات وكيعطيونا واحد الماده صلبه. بينما سائل البول هو سائل كيولي فيه بعض الجزيئات الصلبه اللي كتكون حجيره صغيره جدا، يعني بحال الحبه ديال البزار، وكتبقى كتدور داخل فصل الكليه بحال كره الثلج، ما حدها الدور وهي كتجمع عليها، ما هي الدور كتجمع عليها حتى كتوصل بعض المرات لبعض الاحجام التي هي مهوله، حتى 7 سنتيمتر 8 سنتيمتر، كاين الحجاره اللي كتوصل 15 سنتيمتر، وتسبب عده مشاكل سنتحدث عنها فيما بعد. اذا السبب الاول هو اختلاف النظام الغذائي، اوله اكتاف في الملح، ثانيه الاكتاف في اللحوم، استهلاك اللحوم لما نقول اللحوم جميع اللحوم، غنم، بقر، سمك، دجاج، جميع انواع اللحوم. لما كيتعدى هذا الاستهلاك 150 غرام في اليوم، الانسان العادي يجب ان يستهلك 150 غرام في اليوم تقريبا، ما يهودش عليها وما يفوتهاش، حتى اللي يهبط عليها ماشي مزيان يقول لك انا لا ما ناكلش كاع اللحم انايا، هذاك عنده يضطر له مشاكل اخرى، واللي عاود يفوتها بواحد الكميه كثيره يطيح في هذه المشكله. اذا عندنا في المغرب عموما وفي منطقتنا خصوصا الناس كيستهلكوا كثير من الملح، ويستهلكون كثير من اللحوم، ويستهلكون النقطه الثالثه اكثار من السكريات. وهاد ثلاثه ديال المواد، سكريات، لحوم وملح، كتخرج مع البول لان الجسم خصو يتخلص منها، وتعطينا واحد الاجسام صلبه غير سائله اللي هي الحصيه. النقطه الرابعه هو عدم استهلاك كميه كافيه من الماء. الاستهلاك ديال الماء خصو يكون حوالي لتر ونصف في اليوم في الايام البارده فصل الشتاء، وصيفا حسب الحراره. وحنا لما نقول هذه النقطه مهمه جدا عندنا، لما نقول لتر ونصف في اليوم يستهلك الانسان، احنا ماشي هدفنا يشرب في المعده ديالو لتر ونصف، هدفنا هو يبول لتر ونصف. بمعنى يقدر يكون مثلا شخص خدام في مخبزه، خباز،
ديما عرقان بزاف واش تا هو عرقان. هذاك واخا يشرب التوانس راه يبول يلاه 300 غرام ولا 400 غرام. اذا هذاك خصو يزيد في استهلاك المياه باش يبول لي توانس. مثلا شخص يبيع الاسماك ديما حدا الثلج ديما في البرد، هذاك غير توانس يمكن تكفيه. اذا هذيك الكميه ديال استهلاك الماء، واش هذا الشخص بناء يخدم في البني في الصيف تحت الشمس، ولا رياضي كيلعب الرياضه لاعب كره ولا كيتريني جوج مرات في النهار يفقد كميات كبيره ديال الماء مع العرق، ولا شخص خدام في البروده، ولا واش يعيش في افران ولا عايش في زاكوره ولا اذا طبيعه العمل حسب المناخ وحسب المناخ اللي فيها، يعني شحال كيخرج من الماء مع العرق ديالو. اذا كان قليل كما قلنا في البروده فهذا كيستهلك لتر فين تكفيه. الا كان السيد خدام في الحراره لتر ما تكفيه، خصو يزيد 3 حتى 4 لتر، لان حنا هدفنا هو يبول يوترونس. تقدر انت تشرب يوترونس ودير واحد 10 كيلومتر وكلها تمشي لك عرق، مش عارف وي فتولي بحال هذيك ما محسوباش. ملي كتريني تكون عرقان ولا تلعب كره ولا تلعب رياضه وتشرب يوترونس ديال الماء ما كتبولش كاع. بينما كان تكون غير قاعد وتشرب ولا قاعد في البرد وتشرب بزاف لان الجسم عنده واحد النظام ديال التوازن سبحان الله العظيم ديال ليكيليبر. الجسم ديالنا كيشرب اونطري ايكال سورت باش يبقى الوزن ديالنا نيشان. علاش اللي مساكن كينشفوا له كلاوي كيتنفخ كيتولي اللي يشربها يبقى تما ما تخرجش. الجسم خصو يتمشى. يعني حنا عندنا انت فيك 80 كيلو كيتشرب 10 يطرو كيتشرب يطرو، غدا نعاودو نزوق نلقاو 80 كيلو. بينما كان ديك 10 يطرو هي 10 كيلو كنبقى تما لداخل غدا يصبح فيك 90 وبعد غدا يصبح فيك 100. يعني دونك الجسم الانسان اونطري صوتي اللي يخرج مع العرق صافي مشى، اللي بقى يدوزو مع البول. كاين ليكيليبر في المخ وفي الكليه وفي السيرينا. ارتباطا دائما يعني بالحسي يعني الاعراض اللي يعني ما هي الاعراض نتاع هذا يعني واحد شخص مصاب يعني بالحصى يعني ما هي الاعراض اللي يعني خدام، وفي حاله الاصابه لا قدر الله يعني شنو كتنصحوا يعني دابا قبل باقي جوج نقاط في النظام الغذائي اذا سمحت. هو انه لا علاقه بين المياه التي توجد في المغرب والحصى. كاين خطا شائع انه شرب المياه اللي تباع في الحانوت وما يشدكش الحصى. سي الفزوان ما يشدكش الحصى، سي سيدي حازم ما يشدكش الحصى. هذا خطا شائع. طبيا وعلميا لا علاقه بين المياه التي نستهلك والحصى، لا علاقه. وهذا خطا خصنا يمكن 50 عام وحنا نفسروا الناس باش يمكن نحيدوه من عقلهم. لان مع الاسف كتلقى طبيب يقول له شرب غير سيدي علي ولا شرب غير سيدي حازم ولا شرب غير باهيه او المهم لا اي، بينما لا علاقه. العلاقه هي داكشي قلت. وكاين خطا اخر شائع جدا وهو مشتقات الحليب. كما يعلم الجميع الحليب غني بالكالسيوم، والحجره غالبا فيها روكزالات دو كالسيوم. اللي كيدير حسيه كيقولوا ما تشربش الحليب ما تشربش دار، وهذا خطا شائع. استهلاك الحليب واستهلاك دار عندنا في المغرب لا يسبب الحصى. في بعض الدول يسبب الحصى لانه يستهلك بكثره. فوقاش الحليب يقدر يدير لك الحصى؟ الا كتشرب فوق 4 يطرو في النهار مده سنوات. فين كاين في المغرب شي واحد يشرب 4 يطرو في النهار وياكل 200 غرام ولا نص كيلو فروماج في النهار؟ ما كاينش. اذا ما هادو هما الامور اللي مهمه جدا في النصيحه. كاين واحد النصيحه اخرى هنا وهو بعض الاعشاب. كل هاد العشبات ديال لك هراس الحجر الزغب الكباله ديال العسل ديال الحامض ديال بعض النصائح التي لا علاقه لها. نصائح يعني ما عرفت كيفاش نقول النوع ديالها، ولكن مصيبه تؤخر العلاج، تساهم في المضاعفات، تساهم في اتلاف الكليه. هذوك الاعشاب بالمالتيه بنفسها مسمومه تقدر تسبب لك شي مرض اخر، تقدر دير له ايموراجي كيجيك بحال الحولي مذبوح، يجي كيتقيا الدم خارج له من المخرج باسكو ديك الاعشاب كاين اللي كتسلخ الجهاز الهضمي، تقدر تبوشيك تسلخ نشف الكلاوي. مصيبه كحله. يقول لك راني خوش صليت العصر لقيت واحد السيد داير اللحيه وفوقيه بعدنا هاد العشبه ب 400 وفيها 15 اختصاص، طيبتها ويجيك كلاوي ناشف.
مين باش يقلب على داك السيد هذاك ما عاودش يشوف، هذاك كيضوي من مدينه لمدينه، هذيك فوقيه ولا اللحيه اليوم يبيع في وجده، غدا يبيع في بركه، غدا يبيع العام كله ويطوع، غير يهلك هذوك الاخوه يدي واحد 200 درهم ولا مع العصر يبيع واحد 10 الناس 400 400 400 يدي 200 درهم ويزيد. يمشي لي تما ما تشوفوش حتى العام الجاي. ما تشوفوش كاع. عمره ما يقبضوا هذاك اللي خرج عليه، عمره ما يقبضوا، لان ما يعاودش يبان. هذا عود هذا مشكل يعني. والمعلومات مع الاسف التالف كيفاش يقول قنوات رسميه يمروا هذا الشيء، معلومات على اعمده الصحف، أعمدة الصحفي، قنوات في الراديو، ولا ما نذكر حتى شي واحد اللي يجيب لك واحد هذا الوصفه كذا ديري لا على الطرشه ديريها مع شندقوره خلطيهم ديري معاهم الحمص البلدي ديري معاهم كذا ديري، وهذا الشيء خطير جدا. كاين عده مشاكل. لهذا بالنسبه للسؤال ديالك دابا استاذ، لا كوليكنيفيتيك الام اسفل الصدر في جانب البطن الايمن والايسر حسب مكان الحسيه، وكتزحف هذيك الالام نحو الاعضاء التناسليه، يصاحبها قيء وغثيان، وفي بعض الحالات يعني كتكون صدمه، السيدي كيطيح كاع نطات شوك، كيطيح ما قدرش يوقف، كتكون الام يعني الام شديده جدا لدرجه انه السيد يدخل في غيبوبه، ويتجع انه حتى كذلك انخفاض في الضغط الدموي، يعني حتى هذا. كاين الدم في البول، السيد يجي القلب ديالو احمر، وهذا الامر يجب التركيز عليه جدا، انه وجود تغيير في لون السائل البولي لم يعد اصفر شفاف، اصبح احمر بني اسود داكن اللون. لما يتغير فيه بعض الرمله، بعض الماء كيكون فيها الرمله، الماء كيكون كينبض التراب، الفرنسيه صابيوري لو صابل في البول. لما تكون هذه الاعراض لا يجب الاستهانه بهذه الاعراض، هذه الاعراض كلها لا يجب الاستهانه بها، على الاقل استشاره عند طبيب معالج طب عام او اختصاصي، وفحص بالصدى ايكوغرافيا اقل ما يمكن فعله. بل إذا بغينا نكونوا حريصين على السلامة يجب القيام بفحص سكانير حاليا في جميع الدول المتقدمة، هو اللي كيعطيك سلامة الجهاز البولي أو كاين شي مشكل. وفي بعض الأحيان، وهنا كندخلوا في الاختصاص، فحص بالمنظار للمتانة وقناة الإحليل، القناة التي تخرج البول تسمى قناة الإحليل أو المتانة لابيسي. فحص بالمنظار كنا بحال الفيبروسكوب ديال المعدة، عندنا بحالو الجهاز التناسلي كيطلع وتشوف الإحليل وتشوف المتانة. الفيبروسكوب بحال بلاستيك هكا بحال، يعني غير مؤلم وسهل جدا وغير مكلف ولا شي. هذا هما تقريبا الأعراض ديال الحصى الكلوي. مع الأسف في بعض الأحيان كيجينا المريض في حالة متأخرة جدا، في حالة قصور كلوي، كلاويه مابقاوش خدامين مسكين، إما قصور كلوي حاد انسيفيزونس رينال ايغو، يعني كلاويه تبلوكاو بحسيتين، بحال هذا واحد الطالب جامعي جانا هذه واحد الأسبوعين عنده 23 سنة، حسية في كل كيلو، حابس مسكين. جابت أمه عيا ما يتسنى في السبيطار وكذا، المهم هذاك مشكل أخر، وبقات تما مسكين النهار كله. جابوه لهنا باش داروا عملية مستعجلة على حسيتين، قيدناه بالبشوش. هذاك قصور كلوي حاد، يعني قصور كلوي حاد يعني ملي حيدنا له الحسيتين كلاوي عاود ديمارا وعاود بر ومشى سالما معافى. كاين بعض المرض يعني ليس مع الأسف، مع شدة الأسف أنه يجيك السيد في قصور كلوي مزمن، الحجر بقاو في الكلاوي الداخل، الكلاوي تكمشوا خماجوا ماتوا، ما بقاوش خدامين كما نطاك عافية القصاص، ما بقاوش خدامين بجوجهم، ولا السيد خصو التصفية مدى الحياة، أو خصو زرع الكيل
لهذا لما كنمشيو للمراكز ديال تصفيه الكيلي كنلقاو 10% ديال الناس اللي تما نتيجة حصي لم تعالج بالطريقة السليمة. دي بوسون دي دياليزي سون دي ليتيازيك. هذا رقم مهول جدا، لأنه إلا شفنا في المغرب كاين دابا تقريبا حوالي 15000 حتى 16000 دياليزي في المغرب اللي وصلوا اليوم، فيهم واحد 1500 نتيجة حصي لم تعالج بطريقة يمكن غير بتفتيت الحصى أو غير بمنظار نجبدو الحصى أو بعملية أو بشيء ما، والسيد يعيش داكشي اللي كتبرو الله بدون دياليز. 1500 واحد دابا عندنا دمروا الكيلي ديالهم بلا دوك اللي ماتوا ما تحسبوش، هادو اللي باقيين حيين دمروا الكيلي ديالهم نتيجة الاستهانة بالحصي. سير هاد العين، سير سيدي كذا، سير سيدي هلال، سير هاد العشبة ديال ويبقى يتسنى. إذن هو مرض يعالج والحمد لله. نسبة هو من الأمراض اللي الطب حاليا عنده نسبة العلاج 100%. 100%. ندخلوا بالنسبة لك مرض لا أنواع الحصي، أنواع الحصي يعني كاين عدة أنواع، تقريبا أكثر من 20 نوع ديال الحصي، ولكن أكثرها شيوعا عندنا حنا هو، وهذه دراسات ميدانية درناها، كاين عندنا الحصي المرتبطة بالكالسيوم، والحصي المرتبطة بالحامض البولي. المرتبطة بالكالسيوم 80%، والمرتبطة بالحامض البولي حوالي 20%. لما ندخلوا في تفاصيل باش نبسطوا شويه. هذيك الحصي ديال اللي مرتبطة بالحامض البولي في عدد كثير من الحالات جلها أو معظمها علاجها طبي بالأدوية فقط. بالأدوية فقط في غالب الكلمة. بالنسبة للحصة ديال الكالسيوم اللي هي كثيرة بزاف كما كتلاحظ 80%، العلاج يختلف حسب الحجم، حسب الحجم وحسب مدى تأثيرها على وظيفة الكلية. فبتلخص إذا كانت الحصية لا تؤثر بشكل كبير على الكلية ولا يتعدى حجمها 5 ملم، فبالإمكان أن نقترح على المريض أدوية فقط. ولما يتعدى حجمها 5 ملم أو يكون لها تأثير على وظيفة الكلية فلا بد من علاج ناجع، إما عبر التفتيت أو عبر الجراحة المنظارية، وفي حالات قليلة جدا إن لم نقل نادرة عبر الجراحة. وهنا أركز على هذا الرقم ديال 5 ملم. المتمنى ديالنا في هذه المصحة هو نرجعو دائما في الدولة ديالنا هو تعميم التغطية الصحية. تعميم التغطية الصحية لتشمل أكبر فئة من المواطنين. والتعميم يجب أن يكون بالكم والكيف، يعني المواطن النسبة ديالهم خصها تكون، حنا الطموح ديالنا هو 100% تكون، وهذيك التغطية حتى هي تكون 100%، ماشي العملية ديال 2 مليون يقولوا له عطيناك 3000 درهم نعاونوك بها ويقولوا له هذه تغطية. حتى هذيك يقول لك في المغرب عندنا 30% اللي عندهم التغطية، ولكن اش من تغطية؟
واش العمليه ديال مليون ونص يعطيو له 4000 درهم يقولوا له تغطيه؟ واش من تغطيه؟ هذا مغطيين له حتى من هنا الفقراء عريان. ريال وي. اش من تغطيه؟ اذا حتى ديك كلمه التغطيه اللي كيقولوا بعض لي ميساج في التلفازه وداك شاهدنا وصلنا ل 10 ملايين عند التغطيه، ولكن اش من تغطيه؟ واش اللي ما لابس غير التقاشه نقولوا له مغطي؟ راه ما بينه وبين العريان ما كاينش شي فرق كبير، واحد لابس غير التقاشه واحد عريان، شنو الفرق بينهم؟ هذا هو المتمنى ديالنا، لان عدد كثير من المرضى كيجيو هنا عندنا هنا يقصدون المصحه من اجل الاستشفاء، ومع الاسف يصطدمون مع كلفه العلاج ومصاريف العلاج، لان هذه التكلفه اللي عندنا حنا هنايا حنا نعرف انها باهظه الثمن. يعني الا بغيت نعطيك شي ارقام مهوله، مثلا هذيك آلة تفتيت الحصى ثمن الآلة حوالي 3 ملايين درهم. 300 و لا مانتونونس ديالها، وهذاك الجينيراتور اللي كيعطيه الموجات ديال الكسر كيدير 20 مليون. 20 مليون. وهذو خصك تبدلهم دوريا كيتبدلوا سنويا ولا على حسب عدد، بحال هذاك الراس فيه مليون